انت مين؟ انا المستقبل، ما لقيتش الا بنت وتنزل فيه. اهو يلا حظك كده بقى، نعمل ايه؟ الا قول لي، احنا السنة كام دلوقتي؟ في 2020. السنة دي اللي كان فيها كورونا ولا زومبي؟ لا زومبي؟ امتى ها؟ اوبا امتى؟ يا كابتن احي. صدمة كبيرة جوا القلب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج العريف، ولكن هجيب صديقي اللي من المستقبل يجي يقول لكم دلوقتي. اشترك في القناة وتفعيل الجرس. الرجوع إلى الماضي من حلم بيعيشه البشرية، ونظرية علمية محتاجة إثبات قوي جدا جدا جدا. عام 1905 أحد أكبر علماء الفيزياء وأشهرهم العالم ألبرت أينشتاين عمل 3 ورقات بيناقش فيهم حاجة اسمها النسبية، وأخصهم هي النسبية الخاصة. النسبية الخاصة دي قدرت إن هي تفسر حاجة إحنا أصلا ما كناش نعرف عنها حاجة، وخدت مننا وقت عبال ما فهمناها. إنها كمان مش معقدة رياضيا، كمان بتتحدى المنطق والتخيل البشري. النظريه النسبيه دي غيرت كل المفاهيم اللي احنا كنا فاكرينها قبل النظريه دي ما تتعمل. كنا فاكرين ان الزمان والمكان حاجتين ما لهمش دعوه ببعض. كانت النظريه النسبيه او النسبيه الخاصه وقدرت ان هي تخلي الزمان والمكان حاجه واحده في حياه واحده، وهي الزمكان، مفيش حاجه بتفرق ما بينهم، وخلت الزمن بعد رابع زي الابعاد المكانيه الثلاثه اللي هم الطول والعرض والارتفاع، ضافت عليهم البعد الرابع ان هو الزمن. النسبيه الخاصه بتقول ان سرعه الضوء ثابته ما بتتغيرش 300,000 كيلومتر في الثانية. من فكرة الرجوع في الزمن بالنسبة للنظرية، أي مخلوق على هذا الكوكب البائس ما يقدرش يعدي سرعة الضوء حسب النظرية النسبية لأينشتاين، وحطها قاعدة في دماغك. النظرية بتقول إن أنت لو عايز توصل لسرعة الضوء وعندك كتلة حلوة كده، لازم يكون عندك طاقة ما بتخلص. يعني مثلا يبقى عندك بنزين ما بيخلص تماما عشان حتى تخترع الجهاز اللي هيوصل لسرعة الضوء ويستهلك الطاقة اللي هي ما بتخلص دي. لكن لو قلنا عايز المتابع اللي لو وصلنا نظريا لسرعة الضوء، اللي هيحصل ان كل حاجة هتمشي بالبطيء لحد ما توصل لسرعة الضوء اللي هي 300,000 كيلومتر في الثانية، والوقت هيقف. فكرة ان انت توصل لجهاز بيوصل لسرعة الضوء محرمة اصلا في النسبية، مش علشان احنا ما قدرناش نوصل لجهاز بيوصل لسرعة الضوء، لكن علشان في اثبات رياضي مهم بيقول ان اي حاجة ليها كتلة ما تقدرش ان هي تعدي سرعة الضوء. لكن دعنا نتكلم بقليل من المنطق والتفكير ونقول، هنقول اهو عام 1933 في رواية اتنشرت بتناقش معضلة فلسفية اسمها معضلة الجد، ودي بتقول ان انت لو رجعت بالزمن وقتلت جدك وابوك ونسلك نسل اللي خلفوك كلهم، وده مثلا يعني علشان عمامك ما يورثوش. وهنا بقى هنقول السؤال، لو جدك ما خلفش ابوك يبقى ابوك مش هيخلفك، ولو ابوك ما خلفكش يبقى انت مش موجود، ولو انت مش موجود يبقى انت ازاي رجعت بالزمن وقتلت جدك؟ انت مش موجود اصلا، جدك يموت ما يخلفش ابوك، ابوك ما يخلفكش، هترجع تقتل جدك، جدك يموت، هنفضل في الدوامه دي على طول عايز المتابع، ولانها معضله فلسفيه بحته. لو قلنا ان في سفر عبر الزمن وفي جهاز اصلا يعني بيسافر عبر الزمن، ليه اللي في المستقبل موجوش دلوقتي عندنا واحنا مش عايشين وسطنا وهم مش عايشين وسطنا ليه؟ مش فاهم يعني. البروفيسور ستيفن هوكينج احد اشهر العلماء المعاصرين عمل حفله، وقال ان هو مش هيعلن عن ميعاد الحفله الا بعد الحفله، هو كده تمام؟ علشان اللي في المستقبل بالنسبه لهم بعد الحفله ده ماضي. ايه الحفله عند ستيفن هوكينج تمام؟ فللاسف ما فيش حد جه الحفله. نعمل ايه طيب؟ هنعمل ايه؟ هنا بقى تعالى نتكلم عن شويه اسباب بتناقض او بتعارض السفر للماضي. اول حاجه، لو انا قدرت ارجع بالزمن لورا، ازاي اكون في زمن اصلا انا لسه ما اتولدتش فيه؟ ما يجيش واحد يقول لي عشان رجعت بالزمن هي لان دي معضله فلسفيه او دي مغالطه فلسفيه من ضد العقل البشري، اللي انت تكون في مكان انت اصلا مش موجود فيه. ازاي؟ انت قول لي ازاي؟ برضه هيقول لي عشان انا رجعت بالزمن. يا جدعان ما ينفعش، يعني ان يسبق زي ما بيقول ان يسبق المعلول العلة، تمام؟ وان يسبق الابن اباه. ازاي انا اسبق ابويا؟ قول لي انت. تاني حاجه، لو زي ما احنا قلنا لو في سفر للماضي، الناس اللي في المستقبل جم عاشوا وسطنا دلوقتي بناء على التكنولوجيا الحديثه اللي وصلوا لها او التقنيات اللي وصلوا لها الحديثه اللي يبنوا جهاز ويرجعوا بيه الماضي تاني. يعني مثلا لو في طالب او شويه طلاب من 2200 مثلا عايزين يرجعوا يشوفوا اي مثلا ظاهره كونيه
حصلت، ظاهرة أرضية، براكين، زلازل، ويدرسوها مثلا. ممكن يخشوا جوه الجهاز اللي في 2200 ده مثلا يعني، ويرجعوا في الوقت اللي حصل فيه البركان ويدرسوه، لكن ما حصلش ده خالص واحنا بنعيشه يعني. ثالث حاجة، ايه اللي هيحصل لو انا قابلت نفسي في الماضي؟ ورابع حاجة والأخيرة عزيزي المتابع، لو في فعلا سفر عبر الزمن، جه واحد من المستقبل وجه نقد الأسباب اللي احنا بنقولها دي دلوقتي وقالها كلها مش صح. السفر عبر الزمن أو السفر للماضي تحديدا بيناقض العقل البشري أو التفكير البشري، ودي مستحيل عمليا تحصل، يعني مستحيل في ظل أي تكنولوجيا حديثة. بس ليه يا عزيزي المتابع نتكلم في الماضي؟ الماضي كان كله جراح. كان معكم أبو العريف من هذه الأوضة الحقيرة. أديوس.